باش احكوا لي انتوما، راح بيكام، c'est bon، نقدروا نهضروا بيناتنا. لا غير هاي البيكام. voilà. عطاني numéro بعد. بيبي لامبا. بيبي لهم بعد بيبي لهم. كي دخلتوا من الخرطوم، الاستقبال تاع الجزائريين والمناصرين كان وحده، jamais شفنا هذا، شغل يوم عيد، la fête، وشغل رانا في الاستقلال. واش رايكم؟ كيفاش عشتوا هذوك les moments كي طلعتوا فوق البوس، جيتوا كدا، صحة les jeunes stars، كيفاه خالد؟ Ben, qu'on a savouré, on s'attendait pas à un tel accueil. On a savouré, on a savouré ce qui s'est passé, tout le monde qui nous attendait. Donc on en a profité un maximum. شفتوا رئيس الجمهورية عبد العزيز بوتفليقه؟ آه. كيفاش عشتوا هذوك les moments ثاني؟ كما قلت، c'est un privilège avec. Mais bon, on pense qu'il a été à la hauteur de ce qu'on a réalisé aussi. Je pense que c'était un peu mérité. Et الحمد لله. Il vous a beaucoup aidé. Il a quasiment Bien tout sûr. fait, on va dire. طبعا، وقل لي انت سليمان. Non، احنا ما كناش نستنوا كيما هكا الاستقبال، كان استقبال vraiment. تشفاو عليه. الاولى c'est un monde fou، mais ما كناش نستنوا كيما هكا. qualification جيت تلقى الناس في l'autoroute قاعدة، je pense، et en plus تلقى juste موراها تلقى un président اللي يستنى فيك، شغل راه يستنى في ولادو. ما نقدرش نقول لك، mais c'est حاجة اللي ما ننساهاش في حياتي، parce que ديت les titres et tout، mais هاد la qualification jamais ننساها. ما تنساهاش. والو. وانت فوزي، تنساها ولا ما تنساهاش؟ ما ولا ماكش ننساهاش. شافي كاع؟ فوزي كان في عالم واحد اخر، كان في الكوكب المريخ. كان استقبال حار بزاف كما نقول لك. في الحمد الهريزه. لله. في الهريزه. كان حار كما نقول لك، كان استقبال ما تقدرش تنسى استقبال كما هذاك وما تزيدش تشوفه يعني. تزيدش تشوفوا؟ لا لا، ان شاء الله تشوفوا كي توروا la Coupe d'Afrique. ان شاء الله. تشوفوا. نكتب ربي. ان شاء الله تشوفوا la Coupe d'Afrique. حاجة ما كناش نستنوا فيها، كنا نستنوا في الغاشي mais ماشي هكذا. ماشي ما هكذا. قدرتوش même pas تتحركوا في والله l'autoroute. لقينا النساء، النساء في l'autoroute. كانت الدنيا معمره. نساء في نساء، رجال، l'autoroute. ولاد كاع. الدنيا مقلبه، تقول نسى في l'autoroute. هيا ب les تروحوا. bébés تاعهم ثاني. واش رايك نروحوا نشوفوا ماذا الصور؟ بينا، oui. يلا. l'Algérie هي بلادي، حبها كبير في قلبي. ولادها داروا الثورة، يا منهم بابا وجدي. عنهم انا اديت العبرة، نفديها بروحي ودمي. 1 2 3 viva l'Algérie. كل ما نسمع الشوق لحمي. ارفد يديك معانا وادعي وقول ان شاء الله ينصرها ربي. 1 2 3 viva l'Algérie. كل ما نسمع الشوق لحمي. يديك معانا وادعي وقول ان شاء الله يحفظها ربي. L'Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وإن شاء الله يا ربي، كيف كريمة جا الصد باللومي. Allez les Verts. L'Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وإن شاء الله يا ربي، كيف كريمة جا الصد باللومي، وعاودها يا سعدان. Allez allez jeunes، allez allez، ويولوا الفرح كيف زمان، وكلنا راحوا فازي منصوري، بالحاج وصيفي في النار. Allez allez jeunes، allez allez، ويولوا الفرح كيف زمان، وكلنا راحوا فازي منصوري، بالحاج وصيفي في النار. شو رايكم في هذه الصور اللي شفتوها؟ شفنا بلي هنا دور المشجعين والمناصرين تاعكم يعني كان جد كبير الدور نتاعهم. راني نشوف l'émotion غامرة وسيلة. En fait عندي بزاف ما فرحتش هكذا. كنشوف هاد الصور عباك انا كنت في السودان، هما كيدخلوا كانوا زملاء معنا معاهم في الطائره، فلازم المجموعة الثانية تقعد في السودان باش نبعثوا les images. On était en mission. كي صفر l'arbitre واحد un quart، 15 minutes ولا 20 minutes، قلت الكاميرا حكمته، قلت له اقعد، حنا ماناش جينا باش نشوفوا الماتش، يا نخدموا ندخلوا في التاريخ يا on va rater le match. Donc مازال ما عبرتش عن كما يقولوا عن شعوري بالفرحه. J'ai pas eu le temps de défiler. هما كانوا انا il fallait نجيب les interviews، il fallait تبعتيهم للجزائر، ما دخلت للجزائر il fallait passer à la télé ولا à la radio. Donc en fait قعدت لي الحلقة في، donc شفت les images، donc je les ai évitées، ما حبيتش نشوفهم. وهذيك la chanson تاع 1 2 3 viva، كي يقول لك تشوك لحمي، صح يتشوك لحمي et j'ai les larmes aux yeux. En fait المسلم تاع الصح، le vrai musulman، يقول لك يقسم كل حاجه، parce que ما فين تشوف واحد فرحان واليوم تزوج وجارو مات، donc يفرح mais n'est pas aussi content. Mais هذه المرة الناس فرحت كامل. Donc انا نقول ان شاء الله يا ربي يحفظنا وتقعد هذه الفرحة في قلوبنا et les jeunes راهم جايين يعيشوا هاد les moments encore. ان شاء الله. Vraiment même واحد ما يكونش bien, il n'est pas bien moralement ولا il a des problèmes, mais le fait de voir ça et cette qualification avec la victoire تاع خاوتي هادوما وكاع le staff, je suis très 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 heureuse. C'est trop, mais c'est trop. انا زي قول لي انت واش رايك في هاد les images تاع المناصرين؟ انا شفت بزاف les parce que ما كنتش هنايا، كنت نتبع شوية في يوتيوب واش صاير. انا كاين une image كاين une image اللي vraiment تاع الصح شغل بورشتني، تبورشت كي شفتها، كي كنتو داخلين من السودان. شفت واحد les images وين كاين واحد un supporter جا وبدا يسلم على ال pare-brise، يبوس في ال pare-brise تاع l'équipe nationale، و policier يجبد فيه ومخليه en même temps. يعني même هو كان حاب يبوس ال pare-brise. وانا هذيك l'image كيف même كي نخمم عليها نتبورش ثاني، parce que فرحه c'est une فرحه authentique، ماشي فرحه تاع les films، ماشي فرحه تاع السينما، ماشي فرحه تاع ال théâtre، فرحه تاع الشعب. الشعب الجزائري كان فرحان بكم. انتم كيفاش عشتوا هاد اللحظات هذه المشوقه؟ كما نقولوا فيلم، خلاص ولات فيلم. وشغل راك في فيلم. انا مضريت، ما نكذبش عليك، كنا في البيوس فوقان، انا مضريت كي شفت هكا، parce que ما كنتش نتصور، بصح كي شفت مضريت بزاف parce que بزاف والله. راحت لك الكلمات. كلش راح لي، ما وليش ما شفت الشعب هكا، نساء يحوسوا يحكموا البيوس، تنظر تولي تقول واش راني ندير انا، شا درت لهذا الشعب؟ والله تولي تقول شا درت لهذا الشعب، ما فهمتش انا. هذه واش درتو بزاف للشعب. والله حنا bon ماشي غير حنا، parce que même الناس ساهمت باش تكالي، بصح ولينا نقولوا شا درنا لهذا الشعب؟ C'est pas عباك ما نشعب حاجة تحوس عليها باش تفرح الشعب ما تلقاش. Football هذا ولا حاجه. صبتوها. واه الحمد لله. الحمد لله. فوزي، كي عشت هاد اللحظات هذه مع المناصرين تاعكم؟ شفت les images jamais شفناهم هادو، الاستقلال وما كانش هكا، جاب ربي غير كان اكثر من الاستقلال. الفرحة كانت كبيره، والفيلم هذا انا كما قلت لكم جاب ربي ما يخلاش، انا كون ما زدت تشوفيها كون ما زيدت. C'est vrai ce qu'il a dit. صح. شغل درنا شاف جيرك. خالد، قول لي خالد انت comment tu as vécu هاد les moments هادو كي دخلتوا من الخرطوم، طلعتوا في هذاك البوس، شفت هاد les supporters؟ C'était incroyable. Au début, on n'arrivait pas à réaliser. كيما قال لك Simon, on n'avait pas réalisé ce qu'on avait fait en fait. Nous, pour nous, on avait pas ramené une qualification, mais quand on a vu الفرحة هذي ou les gens heureux, كيما قال لك Fawzi, ça nous a donné envie. On a profité dans un premier temps et ça nous donne envie, إن شاء الله, de faire encore des résultats positifs pour كيما قال لك continuer cette belle histoire, إن شاء الله. ان شاء الله. الحصة تاعنا نقول باللي مازالها متواصلة مع ضيوفنا طبعا، اللي نفكرهم شكون هو، نذكر الضيوف نتاعنا الرياضيين، صفقوا بزاف على خالد الموشيه، سليمان رحو، شاوشي فوزي، وسيلة باتيش و bien sûr امازيغ.